السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. البركة في راسك ولد سيد الحاج، والله الا لا الوالد ديالك لا كان في المثابة ديال الوالد ديالي. مشى معاك باس اخويا، ولكن اسمح لي انا راني ما عرفتكش. انا راني خدام في واحد الاوتيل، والوالد ديالك كان دائما كيجي كيجلس عندنا في الاوتيل. مشرفين سيدي، ايه، ولكن انا شنو مطلوب مني في هذه الساعة؟ لا، ما مطلوب منك اخويا حتى حاجة في هذه الساعة ديال دابا، غير الوالد ديالك راه كان كيتسنى شي فلوس وراني جبتهم لك. فلوس؟ كيفاش با انا غادي يسلفك انت هي الفلوس؟ شتي انا الوالد الله يرحمه مسكين راه ما كان كيسلف حتى شي واحد شي ريال، وإلا سلف كاع شي واحد شي درهم راه كيسلفو بالدالي. عندك شي وثيقة اللي كتثبت هذا الشيء؟ شوف اخويا، الحاج الله يرحمه راه كان كيتيق فيا وطحت في واحد الازمة وتعامل معايا بهاد 10000 درهم، وانا ما قدرتش نخليها عندي. واخا، ارا نشوف هاد الفلوس شحال قلتي دابا هنايا؟ 10000 درهم. قول لي بعدا اين اوتيل خدام فيه انت؟ هذاك الاوتيل اللي كان كيجلس فيه الوالد، اوتيل العاصمه، ولكن انا خويا راه ما بقيتش خدام فيه هاد الساعة ديال دابا، راني كنت دابزت مع المعلم ومشيت بحالي. واش غنقول لك اخويا، واش شي ولاد الناس هو بحال قلالين وقليل اللي تلقاه يدير بحال le geste هذا ويرد الامانة الموالية. عرفتي شحال دير؟ وعطيني ديك النمرة ديال التليفون ديالك ولا عندك شي carte visite حتى جيت نتصل بك. واش شتي الخير اللي دار فيا الحاج عمري ننساه، وها كان نمره التليفون ديالي، اي حاجة احتاجيتيني فيها اتصل بيا وغادي تلقاني. السلام عليكم. سير ولدي الله يعاونك، واش شي انت وراه ضروري غادي نتصل بك. وهاد الفيلا هادي سبحان الله العظيم كيف خلاها الوالد كيف مازال، خاصين هنا بها نشوف شي خدام هنا ليا بها. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. البركة في راسكم جيت سيد الحاج، راه كان عزيز عليا. انا مشى معاك باس اخويا، ولكن اسمح لي انا راه ما عرفتكش، عمري شفتك. واش شتي الوالد ديالك الحاج الله يرحمه وراه كان بالمثابه ديال الاخ ديالي. مشرفين اخويا، ولكن شتي انا الوالد راه كان كيعاود لي على كل شيء، ولكن انت راه عمرو عاود لي عليك. الله يا ودي، والوالد ديالك الله يرحمه كان ديما كيجلس عندي في الاوتيل ديال العاصمة، ما كانش كيخوي كاع. هو عندك الحق، راه كان ديما كيجلس في الاوتيل العاصمة، ولكن دابا انا شنو هو المطلوب مني؟ واش شتي اخويا، واش شتي الوالد ديالك الله يرحمه وراه كان سالو 10 المليون، وراني غير طايح في واحد الازمة دابا، شتي كون ما طايحش في هذه الازمة وما نجيش عنده عليها كاع. وعندك شي حاجة كتثبت بانك انت كتسال الوالد ديالي هذا المبلغ كامل؟ ودابا سيد الحاج كامل انا غنطلب منه وثيقة، وراه كان كيتعامل معايا وكنتعامل معاه بلا وثيقة بلا حتى شي حاجة. وهي 10 المليون راه ماشي شي حاجة، ولكن راه ما يمكنليش انا غير جيتي عندي قلتي لي عطيني فلوس غادي نعطيك فلوس، سميت انك كتسالها لبا، على الاقل جيب لي واخا غير شي شاهد. وصراحة ما كانش بيناتنا شي شهود، ولكن عرفتي راه كان واحد الخدام وراه كنت جريت عليه شحال هادي، راه دابا واقيلا خدام شي اوتيل اخر، ولا بغيتي نجيبولك نمشي نجيبولك. خاص سيدي ندير معاك هذا الحل هذا، اش غدير؟ وسير جيب لي بعدا داك الشاهد نشوفوا شنو غادي يقول، انا راه ما نبغيش الوالد يمشي عند الله مثقل. وما قلتي عيب، هادو هما مرضين الوالدين، وعرفتي اش غدير؟ غنمشي نقلب عليه ونجيبو معايا ونجي عندك. السلام عليكم. واخا سيدي احنا نشوفوا، وهو الوالد ما كينساش، ولكن مادام انه ديك النهار سلف هذاك خونا 10000 درهم ونسى، ممكن يتسلف وينسى، علاش لا؟ ها هو هذاك خونا اللي كيسال الوالد الفلوس وجايب معاه هذاك خونا معقول صراحة الله، باينة ما كيكذبش. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. اقول لي يا خويا شتي انت راني كنثيق فيك، بصح هذا السيد مسلف الوالد ديالي الله يرحمه 10 ديال المليون. واش غنقول لك اولد سيد الحاج، شتي هذا المعلم ديالي قديم راني مدابز انا وياه، ولكن اليوم الدنيا وغدا الاخرة، راني كنت معاهم نهار سلفوا 10 ديال المليون. واش شتي راه ما كذبناش عليك، وراه اليوم الدنيا وغدا الاخرة. وعندك الحق اخويا، اليوم الدنيا وغدا الاخرة، وهاك نيت واحد الشاك فيه 10 المليون لقيتينا عاد غادي نصرفو، هاك سي صرفو نتايا، واسمح لي لا سأت فيك سوء الظن. وتا انت اسمح لينا، واش شتي سيد الحاج وما مبغيوش يمشي بالثقل، واخويا تا انت اسمح لينا سقيناك معانا. ماشي الله يعاون، الله يرحم الوالدين. الله الله يا ربي على راحة. واش شي دابا نخلص على الوالدين وعاد غادي الوالد ينعس في قبره مرتاح. واه جا تعطل عليا، عندك غير بغى يدير لي نوض ونوض، هو جا عمرو طويل. فين السيمو؟ مزيان. اشنو؟ كي جاتك الدقة؟ تبارك الله عليك، الدقة ما فيها لا صداع لا حتى شي حاجة، والضربه تبارك الله مغيزه. ويلا نمشيو نصرفوا يلا الشيء. نصرفوا، يلا.